السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. قبل لا نبداو الموضوع تاعنا هو عوار، وين يطلب من فلاديمير عدم استدعائه يعني للمنتخب الوطني مرة اخرى. احنا قبل لا نبداو نعطيكم تفاصيل complet باللي عوار يعني قال المدرب، قال له ما تزيدش تعيط لي، قال له ما تزيدش تعيط لي، قال له ما تزيدش تعيط لي l'équipe nationale. ما تنساو جماعه، partagez لنا الفيديو تاعنا، commentaire و j'aime يعني، وتسمعوا معنا يعني تفاصيل كبيرة كبيرة كبيره. اسمعوا معنا تفاصيل كبيره، ان الامر ربما خارج السيطره. سي علاوة على بالكم، سمحوا لي بعد ندخلوا. اولا غير دروك رسلها لي خونا هذا، خصنا هيا راهي شو قال لك؟ قال لك تكذب كذب غلا، ولا راه داير هذا ال titre مسيلمة الكذاب. على بالك شا قال له؟ شا قال لكم؟ قال لكم المدرب يقصف بن شيخ محرز جو، يعني محرز كبير عليكم، واهم ما جاء في مؤتمر صحفي خرج يكذب. مسيلمة الكذاب. قبل ما ندخل في موضوع تاع حسام عوار، مسيلمة الكذاب راه عندك فيديو قلعوا كنت تقول باللي محرز انتهى مع l'équipe nationale. قلعوا سبحان الله، قلت لهم محرز انتهى، راك دايرة في التيك توك، وقلت لهم ادم الوناس افضل منه ومحرز راه من 2021 نكمل. يعني donc l'entraîneur يقصف، انت قال لك l'entraîneur، قال لك l'entraîneur كيهدر قال لك مستو بالشعبويه، مستو تاع يقصف. اي التقديس مكاسه، تقديس راح، تقديس راح مع موريتانيا. هذه تاع يقصف وهذه تاع منا l'entraîneur ما جبد تا واحد، ما هدر على تا واحد. l'entraîneur ما هدر لا للملعب لا من لا من لا مليه. يريحوا ريحوا، ما خصناش تاع يقصف وبهدل منا، ما هدر على تا واحد. هدر على محرز، طرحوا عليه سؤال على محرز رد لهم، هدر على شيبي رد لهم. يعني ما كان لا شعبويه لا والو. هذيك الهضرة تاعك يديها دخلها معك للطواليت ولا اعطيها للاسبانيولي، اعطيها للاسبانيولي. يعني غادي نهضروا على عوار وين طلب عدم استدعائه. ياه تبغوا هذه الهضرة، تبغوا ذا ال titre، les titres تبغوهم، كاش كاع منها. عوار راه مصاب، حبس، ما كاش تكذبوا، والفتوا الكذب وتبغوا الكذب، يعني تبغوا الكذب ووالفتوا الكذب. واو لا ما كاش منها عوار. يعني ندوة صحفية، ندوة مقية، ما كان لا ما نسمعوا كلمة زورو، ما نسمعوا كلمة عروسة، ما نسمعوا ما دامني انا هنا تمو ال coupe du monde تاع 2022 يجي ما كسموه هذاك اندي ديلور هذاك، ما كان كاع حاجة، ما كان تاع شوينغوم، ما سمعنا شوينغوم، ما سمعنا طفي تليفون، ما سمعنا بلاد معوجة، ما سمعنا ميكروات بزاف، ما سمعنا من، ما سمعنا ملي، ما سمعنا والو. سمعنا كرة قدم، صحافي طرح عليه سؤال هذاك يعاود يرد عليه. مسيلمة الكذاب بركة من هذه تاع يقصف، هذه راحت هذيك النهار اللي قصفونا، قصفوا تاع يقصف contre موريتانيا، من فماك راحت. حنا ضد هذه تاع يقصف، مدرب يقصف. هذيك روح قول بلي راني نقول للجماعة تاع اللي امنوكم باللي الماتش يتعاود، واللي راه يقارع مسكين l'entraîneur يعاود يولي كيما قارعتو نتوما في جوان وقارعتو في سبتمبر وقارعتو في اوكتوبر. قارعوا قارعوا قارعوا، هذه هي. بس تكذبوا، مدرب يقصف، مدرب والناس مأمنة بها، يقصف بالشيخ. كيف ما تسمعوش بالشيخ؟ هذاك l'entraîneur ما سمعه، والاخر بالشيخ عطى رايه. نتايا في سبتمبر درت فيديو راه في التيك توك، الناس بالك شافتو والناس ت commenter لك واه عمو واه منا محرز ما كان والو محرز. انت نهار اللي هدرت فيه محرز في ديك السيمانة محرز marqua deux buts، marqua وعطى assist. عاود تشكرتو محرز خسر 2-1 مع الهلال السعودي، كانوا رابحين 1-0، درت عليه فيديو خاوتي شوفوا محرز منا عايشه خاسر 2-1. محرز نتوما وليتو تكرهوا محرز، يعاود يولي. بشير بلومي تهضروا عليه كالكلاب، كلاب، هب هب هب، بشير بشير، هب هب هب، بشير بشير. تبليسه تبليسه، والله لا تبليسه. الله يجعل ان شاء الله الاصابة تاعو يعني خفيفه، يجي للتربص، خاطر انا واحد كيما بشير بلومي هذا الشيخ هذا ماذا بينا نشوفوهم contre ليبيريا، يعطيهم مفاتيح contre ليبيريا. والله العظيم بس تكذبوا، تبغوا لي تاع عوار عوار، يا تموتوا عليها هذه، تموتوا عليها، تموتوا عليها. ماذا بيكم؟ قال لك راه ماندي، قال لك الدعوة علامه، قال لك الدعوة calme، ما يتوشي شعر مدرب، ما يتوشي شعر مدرب، ما يتوشي، ما يروح يلبس. كنا 0-0، كنا رابحين 1-0 مع طوغو، ما شفناش مدرب راح يجري بيلبس صباط المحرز ولا بالرحمة ولا. يا خويا تاك تدخل لروح تشوها كي تلعب تك، اي بدا بدا بدا. جات بيناتي واحد اللقطه، شفتها، جات بيناتي بن سبعيني بيتيريها، هو قاضب يهدر مع راخو اسمه يا ربي، مع ايت النوري، ويهدر مع زروقي، ما كاش يهدر معاهم. شاف كيما كانت مركز but وقاعد يهدر معاهم بالخط، اي روحوا روحوا روحوا. كان لا طيحوا لا فار لا والو، طيحوا demandez الفار في طول الاعلام اللي هنا، ايت قاسي، في طول معطاوي، في طول راهو يديروا راه الفار الفار طوبا مشي الفار، طوبا مشي الفار. هادو لنا تقول لنا طوبا، ربي يكشف فيكم بالواحد. انا خلعت وخلعني انا مسيلمة الكذاب والله العظيم. قال لك والله العظيم، قال لك لا قصف بالشيخ. وانت انت في الشهر اللي فات في اكتوبر، في بداية شهر اكتوبر، في التيك توك كنت قاعد نطلع في التيك توك 3 و6، قلت والله لا 6 ينبح هذا الكلب. قال لهم محرز ما كاش، ومحرز من 2021 كمل. ادم الوناس ما شاء الله دار assist، وادم الوناس ما كانش يلعب ودي. هذه الخطرة لعب مع قطر، هذه الخطرة سنيال تلعب مع قطر، هذه الخطرة لعب وقيلا ربع ساعة ولا 20 minutes. هدرها في اكتوبر هذا موسى. قال لهم ادم الوناس عجبني خاوتي، مركب وانت عطى assist. حاو انا قعدت عيطت للحاج، الحاج قلت له الحاج ادم الوناس راه يلعب. عاود قال لي مازال، قال لي مازال، والله لا قال لي مازال. قلت له بصح فلانه يقول بلي، عاود قال لي ذاك يقرا خرطي، قال لي خراط كيما هكا، قال لي خراط يقرا خرطي. ومن بعد يخرج راه قلت لهم هاك المدرب يقصف بالشيخ. خلينا بتاع يقصف هذه، ديها موريتانيا هذه تاع يقصف بهدله منا، مدرب راه dégoûté وهاي وراكم باغيين يروح وراكم تخربوا له. شوف اليوم ندوه صحفية تاع بيديرها، ما سمعنا الملعب خاسر، ما سمعنا راهم يخربوا لي، ما سمعنا خطره قال لهم entre صحفي قال لهم غادي نطاكيه، ما قال لهم منا، ما قال لهم من جا شكاين شايبي جبتو باش نساعده. محرز راه مليح، فلان لا، راخر لا، راخر تم بعد نشوفو رانا نتبعو في اي تربح. اي كان والو، ما كان والو. خطره لا، خطره صحافي قال المدرب السابق قال له على زرقان، قال له انت عندك la taille تاع بلوطه يا ودي. قال لك على زرقان قول له لا خصو ما خصوش يدخل في المنظومة تاعي، ما يدخل صايق هي صايق هذا مكان. خطره واحد قال له على ايلال جا ضرب دولة وراح contre لهنا بورك جيبوتي، ضرب دولة وراح مسكين ما زادش ولا. هذا الخطرة ما يهضروا عليه، قالوا كيف ما يهضروش عليه منا ايلال mais جابوه راح ما تهضروش عليه. هيا قال لك انا ما يجيبوش منا. هيا entre فاين صحفي قال له على ايلال، قال له تعرف خير مني يا ودي، ما قالكش تعرف خير مني، قال لك عليه. هيا يا جماعة بركاونا هذه تاع قصافه منا، يا حشموا على رواحكم. انت يا مسيلمة الكذاب في فيفري، من فيفري وانت ضد l'entraîneur، هذا entraîneur خاين، هذا entraîneur جاي يدير في التشكاره، هذا مشي entraîneur، هذا طيح موناكو، هذا طيح بوردو، هذا طيح فلان، هذا مشي entraîneur. ايا اليوم جيت دينا كيما فلاديمير قصف بالشيخ. يعني على بالك هذاك راه يقصف فيكم، يقصف فيكم في ال terrain. نتوما كلاب الجراو تاع طاطاكم صوفيا راه بالكف في ال terrain. هذه هي، اسكتوا اسكتوا، راكم تبهدلوا يا مبهدلين.